ورحمة الله تعالى وبركاته. هي اللي بديرو مع لوبيا grillée. لوبيا grillée، عندي اللوبيا grillée بعد تشمختها، عندي زوج بصلات، عندي زوج حبات طوماطيش كرفجي. نبدا على بركة الله. نحكمو اللحم تاعنا، نديرو اللحم، نحكمو البصل، نحكمو زوج بصلات، لوبيا grillée هذه شحال بنينه. بعد ما قطعنا البصل نديرو الزيت، بسم الله. هيا نديرو الملح، نديرو فلفل الكحل، ندير شوية كركم، ندير فلفله، وندير طوماطيش مكرفجه، ودرك نديرها تتقلى فوق النار مليح. ومن بعد نمرقها ونقفل الكوكوطه، ندير اللحم يطيب شوية، ما بعد يبدا يدخل الطياب ندير اللوبيا تاعي تكمل طيب مع اللحم. دوك نديرها تتقلى. بعد ما تقلات لي مليح نحكمو نمرقوها، بسم الله. بعد ما مرقناها نحكمو نقفلو الكوكوطه تاعنا وخلوها طيب. كي يدخلها الطياب، كي يدخلوا الطياب يبدا اللحم يطيب، اللحم تاعنا نديرو اللوبيا تاعنا تكمل طيب مع اللحم. بعد ما اللحم تاعي دخلوا الطياب ندير اللوبيا تاعي تكمل طيب مع اللحم، بسم الله. ونعاود نقفل الكوكوطه تاعي ونخليها طيب هكذايا. هاي اللوبيا تاعي بعد ما طابت درت لها حبه بطاطا، درت لها فلفله حارة. شوفوا طاب اللحم، طابت اللوبيا، طابت الزبدة اللوبيا. نحكم نحط على شوية قزبر ونرمي فوق منها. شهيتكم في الجنة الحباب. هاي اللوبيا تاعي. هاي اللوبيا كي طابت حتى يتفحفح. هاي اللوبيا تاعي كيفاش جات، اللحم طاب زبدة، اللوبيا طابت زبدة. شوفوا كي جات الماكلة. شاهدكم في الجنة الحباب. ما تنساوش ديروا لي j'aime، abonner، commentaire شباب. بسلامه الحباب.